حملة جماهيرية الإخوان باش كاملين نشجعوا الكونغو الديمقراطية، كاملين غادي نشجعوا الكونغو الديمقراطية، واللي ما بغانا يموت يخبش. نيشان، كلنا غادي نشجعوا الكونغو الديمقراطية للفوز في المقابلة، في اطار كره، في اطار الرياضه، في اطار كره القدم فقط، باش ما يشدوناش على شي حاجه. ندوزو لفيديو اخر. تفضل، مناصر اخر. السلام عليكم، انا من الصحراء، يومين ديال الطريق، مناصر للمنتخب الجزائري. راه الشيء اللي كيعجب دابا المراسلين، شو الضحكة دابا حتى الودنين، فرح ملي لقى هذا باش وما تعرف هذا دابا تلقى غير الجزائري بغى يتقمص ذاك الدور. جاي من الصحراء، نهارين ديال الطريق، ديال التعب، ديال الماء، ومن نهار فتح ال site اللي نقولوا عن المشكل ديال ticket عنه كاين من ال site. انا من هنا تيام من انا نلود في ال site، بغيت نشري في ال site، بغيت نشري، كاين في ال noir واثمنه خياليه. وبحال هادو الاخوان كنطلب من الدولة ديال بحال هادو تصيفطهم معاهم. واش عزاز عليك كاع الجزائر لهاد الدرجة هادي؟ سير معاهم اللي بغيو يمشيو. في ال noir، ودراك ما جبنا ال noir، وجايين مشجعين المنتخب الجزائري، واملنا فيه انه ناجح وناجح وناجح، وتعيش البلد 1.5 مليون شهيد. دابا جاب ليه الله، دابا راه كيستفز، حنا راه ما على بالناش القضية ديال الصحراء، الملف ديالها تسد، انتهى الكلام. وعقدنا العزم ان تحيا الجزائر، تحيا الجزائر. شحال بلغ سعر التذكرة في السوق السوداء؟ السوق السوداء نقول لك داكشي ما كيهمناش، عرفتي، السوق السوداء والسوق البيضاء ما كيهمناش، التذاكير ديال الكاف صافي. حنا التنظيم، البنية التحتيه، المعاملة كاينه صافي، داكشي الاخر ديال الكاف بلا ما تبكيو علينا. 150 اورو، 150 اورو، 200 اورو. حنا بغينا نشروها غير ما جبرناها كاع، لا في ال noir، يعني ما تقد تزعم غير تعطي فضة على ال noir، على شي ما هو خالق. وحنا هون كي الجزائر ربحت احنا عندنا ما فيها رابحين، ولا تربح ان شاء الله. كي دخلنا كيما دخلنا رانا هون مع الشعب الجزائري، مأزرين ومتضامنين معاه، ندخلوا ولا ما ندخلوا. متضامنين، مأزرين ومتضامنين معاه، تضامنوا معاه على الطوابير، تضامنوا مع الشعب الجزائري على الجوع اللي فيهم، على تضامن معاهم في كرة. ندوزو الفيديو اخر، تضامن معاهم على ذاك الرئيس اللي جالس كيضحك عليهم وكيضحك على العالم.